صباح الخير عليكم مشاهدي متتابعي قناتي وفيات، ان شاء الله راكم بخير على خير. اليوم ان شاء الله حنقدم لكم ان غاتو تاع المول ماجيك. هذا اللي جاي هنا هكذا شويه عالي كي تقلبوا. هذا المول شريته انا في واحد المغازان جاي في داريا في شومان ديكريت، هذيك الطريق اللي تدي البلديه جديده جايه شومان ديكريت. شوفوا شحال شباب، شريتو 35 الف هدايا. شوفوا كيفاش داري. ندير لكم وصفه تاع غاتو وشوكولا به. دوك عندنا لو مول، كي يكون عندكم لو مول هو الصح. باش نحضروا هاد لو غاتو وشوكولا بهذا المول العجيب، نسحقوا نص كاس تاع السكر كيما راكم تشوفوا، نص كاس تاع حليب، نص كاس تاع زيت، ونسحقوا كاس تاع فرينه ووحده خاميه حلويات، لا فاني، زوج حبات بيض، ونسحقوا مغرفه تاع الكاكاو معمره، ولاغوم تاع الزبده كيما قلت لكم انا الزيت دايما نديرها لاغوم. باش نشبحوا هاد لو غاتو نسقيه شويه ان سيرو. طيبوا كاس سكر، زوج كيسان ماء، عندي شويه الحنان بيه شويه شوكولا، طابليطه تاع شيكولا، زوج كريم ديسير، ولا واش عندكم ليسونسي. انا عندي في هذا الحال هدايا هذه بنينه بزاف. اللي ما عندوش هذه يشري هذيك شويه رخيصه، كريم ديسير وشوكولا. نسحقوا واحد شويه مارغرين باش ندوبوا الشوكولا او بين ماري، نزيد لها هذه ونشبحوه بهدايا. دوك نجوزوا طريقه التحضير كيما راكم تشوفوا. باش نبداو هاد الوصفه، حاجه الاولى المول تاعي هذا درت له الفارينه ولا مارغرين ولا فارين. شوفوا هذه هي الحاجه الاولى. من بعد نجوزوا نكسروا زوج حبات بيض هكذايا، نديرو نص كاس تاع السكر تاعنا كيما راكم تشوفوا هكذايا يكفينا، لان هذاك المول ماش راح يجي كبير، ماشي غامق، باش ما تفيدناش هذيك العجينه. هكذا نخلطو مليح. نزيد نص كاس على الحليب كما راكم تشوفوا. الحليب نديرو انا كامل في لي بيسكوي باش يعطيني لو بيسكوي يجي مو، يجي مشمخ، ما يجيناش ناشف وما يتقطعش، ما يتفتتش عفوا. كما قلت لكم انا كي ندير دائما الزيت ندير لا شويه تاع الزبده يتماشى معاه، باش ما نحبش انا بنات الزيت في ندير لا فاني هكذا مغرفه تاع لا فاني باش يعطينا بنينه. ونحط الكاس تاع تاع الفارينه هكذايا، حطو كامل. ونزيد الكاكاو، لازم تخلطوا مليح هكذا باش ما يقعدولكمش لي غرومو. الكاكاو كيما قلت لكم مغرفه معمره، ولا تحبوا مغرفه غا وزيدوا لها نص. نوريكم، تحبوا هكذا ديروا مغرفه ونص، مغرفه ونص، ماشي معمرين. ولا اللي يحب مغرفه معمره كامل، لانه الكاكاو راح ينشف لنا هاد لو بيسكوي. دوك تشوفوا ندير الكاكاو تجمد هاد الخليط يجمد لنا يعقد. انا مانيش حابه ان بيسكوي يجي بزاف ثقيل، راني حابه هكذا لا كونسيستونس تاعو. ما ننساوش طبعا خميره الحلويات هي اللي راح تخمم لنا هاد لي بيسكوي. كما راكم تشوفوا هكذا باكي تاع خميره الحلويات. هكذايا نغربلها، انه لما غربلتوهاش راح يجيكم هذوك لي غرومو، ما يجيناش لو بيسكوي مليح. هكذا كيما راكم تشوفوا. دوك نوجد لو مول تاعي ونوليكم ان شاء الله. كيما راكم تشوفوا المول تاعي درت له لا مارغرين ولا فارين، والخليط تاعي كيما راكم تشوفوا هاوليك واجد.
نفرغ هاد الخليط هنا كامل، نوزعو كامل كيما قلت لكم. لو مول تاعنا ماهوش عادي. لو غاتو تاعنا شوفوا كيما شوفوا شحال شباب. نخلوه يريح شويه ومن بعد نخلطوا الخليط تاع الشوكولا تاعنا. نجوزو ندوبو الشوكولا تاعنا كيما راكم تشوفوا. دائما انا نحط البان ماغي هدايا يسخن الماء ونحط فوقه هادو تاع لي يذوبوا فيهم الشوكولا. عندي 100 غرام شوكولا، تحبوا تكسروها ولا تخلوها هكذا، انا تذوب لي هكذا ما عنديش مشكل. نزيد لها شويه مارغرين ولا شويه زيت كيما تحبوا هكذايا، ونحطها فوق النار هاديه تذوب النار. من بعد باش نخلطوا لها هاد لي دو كريم ديسير. كيما راكم تشوفوا هنا الشوكولا تاعي حطيتها تذوب في البان ماغي هكذايا حتى تذوب لنا مع لا مارغرين. كيما قلت لكم واحد 100 غرام قيس اون طابليت دو شوكولا، تذوبوها شوكولا نوار دو بريفيرونس مع شويه مارغرين. نخليها تذوب ونوليكم ان شاء الله. كيما راكم تشوفوا لو غاتو تاعي راه واجد. نحيت له كامل هذاك اللي من الفوق شويه تاع الفرينه. الشوكولا تاعي راهي مذوبه كيما راكم تشوفوا، ذوبتها في البان ماغي. هاي ليك نخلط لها هاد لا كريم ديسير هادي بنينه تجي، ولا قلت لكم كريم ديسير نورمال ماشي شرط هادي، انا متوفره عندي هادي هاد الساعه هادي بنينه بزاف. وكاين هذيك اللي تجي كاريه، ديروا زوج هكذا. خلطوها مع الشوكولا. صدقوني هاد لو غاتو يجي تري بون. وكما راكم تشوفوا يجي قجا خبزه، يجي عائلي، تقدروا تحطوه لنفسكم ولا للضياف كي يجوا ما تحشموش به. نخلط الشوكولا تاعي مع هاد الكريم ديسير كما راكم تشوفوا. هكذا لازم الخليط كامل يتخلط كما راكم تشوفوا. كما قلت لكم الوصفات انني نديرهم وحدي، ما نتبع حتى واحد. نخلط هكذا وينجحوا لي الحمد لله. البنه تاعهم رائعه كما راكم تشوفوا. لازم الانسان هو اللي يبتكر الحاجات باغ اكسبيريونس، يخلط الحاجات ويذوقها. دوك الشوكولا تاعي راهي واجده مع الكريم ديسير كيما راكم تشوفوا. نشد لو غاتو تاعي هكذايا، نروح ننبي به كامل بلو سيرو. كيما قلت لكم انا السيرو تاعي راهو طايب وواجد كان في الثلاجه عندي. كي يقعدوا لي هكذا ما نرميش، نشمخو غير شويه باسكو هاد لو غاتو راهو جا تري ليجي، خفيف بزاف، ما فيهش بزاف الفرينه. ديجا هو اصله كي تاكلوه خفيف بلا ما تسقيوه. تحبوا تخلوه هكذاك خلوه، كيما انا حبيت نسقي، نحب لي غاتو امبيبي هكذا. وتشوفوا بزوج حبات بيض ونص كاس سكر ونص كاس زيت. شوفوا تحصلوا على قوجه خبزه تاع الكاطو تجي شابه وبنينه. بعد ما شربنا الكاطو تاعنا كيما راكم تشوفوا، ناخذوا هذيك الخليط تاع الشوكولا راهو تشياد كيما راكم تشوفوا. خلطت بيان هنايا، تخلطوا مليح المكونات هادو باش يخرجوا لناش هذوك الحبيبات تاع لا كريم ديسير كيما راكم تشوفوا. صدقوني هذا الخليط يجي بنين بزاف، والاطفال كيما تعرفوا الاطفال كامل يحبوا الشوكولا. جربوا هذه الوصفه ان شاء الله تنجح لكم. نشد هذا الخليط كامل نروح ندفقوه هنا كيما راكم تشوفوا. هذه الكميه هذه هي اللي تكفيني هنايا. شوفوا هكذايا يجي بنتو رائع، غير بنت الشوكولا، تاكلوا غير الشوكولا. شوفوا كيما انا الاطفال تاعي يحبوا الشوكولا، خرجوا لي انا نحب الشوكولا سورتو نوار فيها فائده، فيها المغنيسيوم.
كيما راكم تشوفوا هكذا نشبحوا كامل لو غاتو تاعنا هاد الوسط، نديرو كامل تساوي هكذا ونخليو الخليط تاعنا هذا ينشف. كيما راكم تشوفوا لازم كامل متساويين. نخلي الخليط تاعي كامل ينشف هذا ونوليكم ان شاء الله. لو غاتو تاعنا شوفوا كيما راكم تشوفوا درت له تزيين بسيط. ندير لا جولي كامل هنا كيما راكم تشوفوا هذه اللي تباع ولا اللي عنده معجون كونفيتور. وعندي هاد العقاش راني حابه نزين به هكذا كامل اوتور توتو كيما راكم تشوفوا يجي شباب. دوك انا نكمل كامل هاد العقاش هنايا ونوليكم ان شاء الله. هاد الحبيبات هم يتباعوا في الاسواق، ندير له تزيين بسيط. اليوم راني جبتكم فلوق هنايا في ماغازان هذا يعيطوا له في دراريا موجود جواهر. شوفوا كما تشوفوا عنده دي بروموسيون، وعنده الفوق كاين لبسه كما راكم تشوفوا، وتحت عنده كوسميتيك. دوك ندخلكم لداخل تشوفوا الملابس اللي كاين. لو ماغازان جواهر هذا جاي في داريا لاصق مع الريستورون الجزيره كما راكم تشوفوا. فيه بليزيور الكوليكسيون تاع ليفير 2021. شوفوا لي روب لي فيست لي شوسور لي ساك لي بول. كيما راكم تشوفوهم دايرين بروموسيون. كيما هادو سي دي بورتفاي.
شوفوا لي صاك شحال شابين ولي بول اون بروموسيون. هذا سي مونطو، هادو سي دي بونطالون، لي شوسور هادو. quarante-cinq % de solde. هادو تانو 50%. شوفوا دي فيست كلاسيك. هادو سي دي مونطو. هادو سي دي شابو الفوق. Des chaussettes, des gants. هادو سي دي روب قصار. هادو سي دي جيلي طوال يولمو لي يديرو حجاب. هادو سي دي ساك. هادو سي دي جيلي، شوفوا شحال شابين طوال، لي يحبوا تاع الصوف لي يقدروا يديروا لي لابسي حجاب. هادو سي دي بول. دي بول طوال. وهذا سي لو كوتي تاع لي جين.
هادو سي دي بول، دي باسكيت. Tout تاني سي دي جين. هذا السامونطو تاني، شوفوا محلول طويل خفيف تاع الربيع. هادو دي شوميز، شوفوا شحال شابين طوال. شوفوا هاد لو ساك شحال شباب. هذا سامبول مع ان فيزو. ولي شوسور شحال شابين. هادي سي لا نوفيل كوليكسيون. كيما هاد لو بيل شوف شحال شباب، راهو بروموسيون 2500 2900 عفوا. جا سورتي مع الساك هذا. كاين حاجات لا نوفيل كوليكسيون وكاين دي بروموسيون تاني. شوفوا لا روب هادي شحال شابه طويله تاع الصوف. لو بونطالون هذا تاع الصوف شوفوا شحال شباب، هاو يدير 2900. شوفوا كيفاش عنده هذاك دي بوطون لتحت. شوفوا هذا سي ان بول جور اون روب قصيره اللي حاب يلبس هكذا. وكاين هكذا بيت بول. كاين هاد لو بول طويل شوفوا غاز شباب، وكاين هذا المارون بيج مارون. كاين هاد لي مونطو، وكاين دي شوسور. شوفوا دي بول، دي ليكات. هذا سي ان مونطو شوفوا شحال شباب، راه يدير 4950.
هادو سي دي بالغين. اه 1600 هادو. هادو سي دي بونطالون كيما راكم تشوفوا تاع فيلور. شوفوا شحال شابين. هادو كلاسيك. هادو سي دي شوسور. هادو سي دي جيلي. شوفوا شحال شابين بايتي. كاين على الدوغي وعلى الفضي. كاين هاد لو ستيل. شوفوا بورتي سور لو مانكان شحال جات شابه. هادي تاني ان اوتر ستيل. هادي سي اون روب. sac et sandales. هذا ستان انصامبل ديال لا جيب ميني. شوفوا شحال شابه لا جيب قصيره و لو بول. هذا سي ان بول لون جور دو روب. هذا سي ان بونطالون فوزو. هذه سي اون روب. هادو سي دي شوسور الفوق وهذا سي ان مونطو تاع الجلد. هادو سي دي جيلي. شوفوا شحال شابين بايتي. كاين على الدوغي وعلى الفضي. كاين هاد لو ستيل. شوفوا بورتي سور لو مانكان شحال جات شابه. هادي تاني ان اوتر ستيل. هادي سي اون روب. sac et sandales. هادو سي دي سانتور. هادو لي بول en promotion تيشيرت. دي بروموسيون كيما راكم تشوفوا 1500.
هادو سي دي بروموسيون كامل. ليكات 1500 وهادو 1900. كاين دي فيست. لا فيست هادي راهي اون بروموسيون 1900. كاين دي ليكات هكذا دي جيلي. هادو شوفو شحال شابين. De تاني بروموسيون 1500. شوفو لا روب هادي عام 2000 دينار. دي شوميز هادو شوفو شحال شابين 1900. هادو 1500. هادو 1500 تاني 1500. شوفو شحال شابين لو ستيل تاعهم. يولمو مع هاد لي بونطالون كاري. كاين كامل لي كولور. هادو 1500. هادو سي دي بونطالون. هادو سي دي فيست en jean à 3500. دي فيست en jean قصار. شوفو شحال شابين 2500. هادو 2500. شوفو شحال شابين. دي فيست لي عندهم هادوك لي مانش هنا غونفلون. شوفو كاين فيهم لي كولور. هادو سي دي روب دو سواري. شوفو شحال شابين تاني. لو كوتي تاع دوزيام ايطاج تاني فيه لي جين. شوفو شحال شابين. ولي باسكيت جين راهم 165 كيما راكم تشوفوا. سي ديليكات. شوفوا شحال شابين. شوفوا هاد لي بي شحال شابين 3 كار. هادو سي دي جيلي طوال. شوفوا شحال شابين غير 1500 راهم بروموسيون. هادو سي دي شوميز. هادو سي دي جيلي. هادو سي دي ليكات. هادو تاني شوفوا شحال شابين اون روز. هادي سي اون روب 2000 دينار سولد.
C'est des chaussures.